Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo concernant la fiscalité des entreprises. Déjà, شفنا في fiscalité introduction اللي شفنا فيها اشنو هو الدروا فيسكال و les objectifs ديالو. شفنا aussi classification ديال les impôts administratifs و économiques وعرفنا الفرق ما بين l'impôt و les autres prélèvements بحال redevance, parafiscalité ou la taxe. اليوم غادي نشوفوا الدوزيام شابيتر في الفيسكاليتي اللي هو la taxe sur la valeur ajoutée او لا TVA. شنو غادي نشوفوا في هذا لو شابيتر هذا او لا في la taxe sur la valeur ajoutée. La première section غنشوفوا فيها champ d'application. Deuxième section نشوفوا فيها la détermination de la TVA exigible. La troisième غادي تكون على la récupération de la TVA. Quatrième et la dernière غتكون على les modalités de déclaration et de paiement de la TVA. Donc في هاد la vidéo غادي نشوفوا la première section اللي هي champ d'application de la TVA. Donc نعرفوا شنو هي tout d'abord TVA. Comme son nom l'indique, la taxe sur la valeur ajoutée frappe la valeur ajoutée dégagée à chaque stade de la production ou de la commercialisation d'un produit, de telle sorte qu'à la fin de chaque cycle, la charge fiscale totale grevant finalement ce produit correspond à la taxe calculée sur le prix de vente au consommateur. Ainsi conçu, ce mécanisme veut que l'entreprise joue le rôle d'intermédiaire entre le consommateur et le percepteur. Donc, la taxe sur la valeur ajoutée هي الضريبة على القيمة المضافة. كيفاش هاد القيمة المضافة؟ Donc, في chaque stade de la production ولا la commercialisation يعني l'entreprise وهي كدير production تتكون محتاجة دي matières premières دي composantes اللي كيدخلوا في la fabrication ديال هذاك لو برودوي اللي بغات دير. دونك فيما كتحتاج شي حاجة كتشريها من عند اون انتربريز باش ماشي بداك الثمن بشحال تقامت عليها، نو بشحال تقامت عليها زائد واحد الضريبه اللي هي التيفيا. دونك لونتربريز فاش كتشري اي حاجه كتشريها بالثمن ديال بشحال تقام على ديك لونتربريز زائد لا مارج انسي دو سويت مي زائد واحد الضريبه. وفاش كتبغي تبيع هذاك لو برودوي اللي صوبات او لا داك لو برودوي اللي غدير لا كوميرسياليزاسيون سيتادير غتشري وغتعاود تبيع. دونك غتشري بالضريبه بالتيفيا وفاش غادي تبيع بالتيفيا. داكوغ. ولكن شكون اللي غادي يخلص يعني ايفيكتيفمون هذيك التيفيا بصح شكون اللي غادي يخلصها اللي كونسوما هذاك لو برودوي. داكوغ او لا هذاك لو سيرفيس يعني لو كونسوماتور فينال هو اللي كيتحملها. دونك لونتربريز فاش كتشري مثلا لونتربريز كدير لا كوميرسياليزاسيون كتشري هذاك لو برودوي مثلا هو تيدير 1000 زائد الضريبه تيولي 1200. دونك حتى هي فاش غادي تبغي تبيع مثلا هي بغات تبيعو بلا ضريبه ب 1100 درهم زائد الضريبه 200 غادي يولي 1300. دونك عندها ديما كنشريو بالضريبه كنبيعو بالضريبه مي شكون اللي يخلصها او لا شكون اللي كيتحملها هذاك اللي غادي يكونسومي هذاك لو برودوي. يعني هذاك اللي غادي يشد هذاك لو برودوي سواء غياكلو سواء كانت شي حاجه دي فيتمون مثلا غيلبسها شي حاجه غيستعملها انسي دو سويت هو اللي كيخلصها فعلا. دونك قلنا لونتربريز جو لو رول دانترميديير. دونك هي كتبقى وسيط ما بين هذاك الكونسوماتور يعني اللي غادي يخلص الضريبه وما بين البيرسيبتور اللي هي ليطا اللي غتخلص في هذيك الضريبه. دونك لونتربريز كتبيع للكونسوماتور بالضريبه فاش كتشري بالضريبه. دونك تاخذ هذيك لا ديفيرونس ما بين داكشي اللي باعت وداكشي اللي شرات. الفرق ديال الضريبه كتعطيه للدوله. باغ اكزومبل كتشري كتخلص التيفيا كتخلص التيفيا في الاخر نقولوا غير الضرائب عطاوها مثلا واحد 10000 درهم. داكوغ. هذه فاش شرات. فاش كتبيع اوسي كتبيع بالضريبه يعني كتخلص في الضريبه. نقولوا انها تخلصات في الضريبه واحد القيمه ديال 12000. دونك شحال شاده ديال الضريبه 12000 شحال مخلصه تاع الضريبه 10000 غيبقى عندها واحد الفرق ديال 2000. هذيك 2000 هي اللي غادي تخلص للدوله. دونك بالنسبه للونتربريز
فاش كتخلص هذيك الضريبه ماشي غتحملها فينالمون، لحقاش فاش تتبيع بها. دونك ماشي شارج بالنسبه لونتربريز ني ان برودوي فاش غادي تخلص وغتخلص فيها، لحقاش كما قلنا في الاخر هذيك الضريبه كامله راه كتولي تعطيها ليطا. دونك التي في ا ني شارج ني برودوي بالنسبه لونتربريز. شكون اللي كيتحملها لو كونسوماتور فينال. شكون اللي كيشدها بيان سور بيرسيبتور راه هو ليطا. دونك جيسبر يكون واضح. ندوزو دابا لو شون دابليكاسيون ديال TVA. شنو معنى الشون دابليكاسيون؟ c'est-à-dire هادوك les personnes, les activités, les opérations concernées par le paiement ديال واحد l'impôt. دونك هنا في TVA غادي نشوفو لو شون دابليكاسيون معنيتو شكون هما الناس المعنيين بهاد الضريبه، شكون اللي خاص يخلص الضريبه. دونك غادي نشوفو في لو شون دابليكاسيون ديال TVA les opérations imposables à la TVA, c'est-à-dire les opérations اللي خاصهم يخلصوا TVA obligatoirement. Les opérations hors champ de la TVA, c'est-à-dire les opérations اللي ما داخلينش في التطبيق ديال TVA او لا ما خاصهمش يخلصوا TVA. وعندنا les opérations exonérées de la TVA, c'est-à-dire les opérations اللي هما normalement تيكونوا imposables mais كتدخل الدولة des raisons sociales ولا économiques باش كتعفيهم من هذيك TVA. Donc غادي نشوفوا كاع هاد les opérations économiques. On commence les opérations imposables à la TVA. Donc, il convient de distinguer les opérations entrant obligatoirement dans le champ d'application de la TVA ou les opérations soumises volontairement à la TVA. Donc, à chaque fois les opérations les khassom, ils sont obligés de payer avec la TVA. Les opérations soumises volontairement à la taxe, c'est-à-dire تيخلصوا TVA mais d'une manière facultative. Donc ما تيكونوش obligés mais إلا بغاو يبداو يخلصوها كيخلصوها. On commence par les opérations obligatoirement imposables. عندنا les opérations portant sur les biens meubles corporels ou incorporels. يعني كاع les opérations اللي متعلقين بلي biens meubles soit هذوك les biens كانوا neuf ولا d'occasion corporel ولا incorporel, c'est-à-dire هذوك les biens meubles اي حاجه اللي عندي ماشي فيكس. par exemple les bureaux, des matériels de transport, des matériaux de transport. donc soit هذيك الحاجه هذاك البيان سوا كان corporel بحال هادشي اللي قلت, soit incorporel بحال دي logiciels بحال دي brevets. donc les opérations اللي كتكون على هاد les biens ils sont obligatoirement imposables. عندنا les commerçants de détail dont le chiffre d'affaires ديال العام اللي فات كيكون كبر من 2 مليون دو درهم. يعني هادوك الناس اللي كيديروا لا ديستريبيوسيون كيديروا التوزيع ديال لي بيان الا كان يعني شيفر دافير عدد المبيعات ديالهم كيديباسي 2 مليون دو درهم تيكونوا اوبليجي باش يخلصوا TVA. كاينين aussi les opérations portant sur les biens immeubles. يعني اي opération عندها علاقه بلي بيان immeubles بحال les travaux de construction بحال réparation بحال transformation des bâtiments. يعني بحال هذوك اللي المهم داكشي ديال العقار ديال construction داكشي باغ اكزومبل ديال الشانطيات ديال المهم اي حاجه تكون immeuble يعني كتولي فيكس. دونك هاد الناس اللي كيديروا هاد لي زوبيراسيون اوسي اوبليجي باش يخلصوا TVA. عندنا لي زوبيراسيون دو بريستاسيون دو سيرفيس يعني اللي كيديروا لي سيرفيس بحال لي زوتيل بحال لي زوبيراسيون دو بانك بحال لوكاسيون. دونك هادو سو امبوزابل. اوسي هادوك لي بروفيسيون ليبرال بحال لي زافوكا بحال لي ميدسان لي زارشيتيكت هادوك اللي كيديروا الطوبوغراف. دونك حتى هادو تيكونوا imposable ou là obligatoirement imposable. Ou les opérations de livraison à soi-même de produits finis. Livraison à soi-même, يعني une entreprise كتصاوب واحد le produit وغتخدم به هي نيت. Par exemple, une entreprise كدير la fabrication ديال les ordinateurs. Donc هادوك الناس اللي خدامين عندها غادي يحتاجوا les ordinateurs في الخدمه ديالهم, غادي يخدموا بديك les ordinateurs ديالهم نيت. mais بيان سور فاش كتعطيهم لهادوك اللي خدامين عندها راه كتفاكتورهم تدير لهم لا فاكتوراسيون على لونتربريز على راسها انها شرات هادوك لي زورديناتور. دونك تتكون تشريهم بالتيفيا داكوغ سيرتو الا كان برودوي فيني. عندنا اوسي
les opérations effectuées par les importateurs. Donc اللي كيديروا l'importation يعني اللي كيستوردوا d'accord اللي كيستوردوا من على برا ما كنفرقوش ما بين غروسيست ولا ديتايون ولا عنده واحد شي خضافير قداك ولا هكا. دونك كلهم sont obligés باش يخلصوا TVA. Les opérations imposables par option ou les كيخلصوا TVA d'une manière يعني volontaire. عندنا les exportateurs des biens ou des services يعني اللي كيصدروا على برا les biens ولا les services. عندي aussi les petits fabricants et les petits prestataires de services dont le CA inférieur à 500 000 dirhams. donc اللي تيكون واحد المبيعات عندهم قليل 500 ألف درهم les fabricants ولا les prestataires de services ou les revendeurs détaillants de produits autres que ceux de consommation courante lorsque leur CA inférieur à 2 millions de dirhams. يعني les revendeurs اللي كيعاودوا البيع les détaillants ديال les produits من غير هذاك الشيء ديال consommation courante. donc on passe d'abord les opérations exonérées من TVA يعني معفيين من TVA. عندي deux opérations. عندي les opérations exonérées sans droit à déduction وعندي avec droit à déduction. عندنا les opérations اللي كيكونوا معفيين و sans droit à déduction c'est-à-dire هما فاش كيبيعوا هذاك الشيء اللي كيبيعوا تيكون بالنسبه للكونسوماتور فينال ما كيخلصش فيه الضريبه داكوغ يعني تتكون الدوله معوضه. دونك هادو كيبيعوا بلا تيفيا ولكن فاش كيشريو يقدروا يشريو بالتيفيا وبلا ما كيرجعوها يعني كيخلصوا التيفيا سون دروا ا ديدكسيون بلا ما كيرجعوا ياخذوها. اما هادوك افيك دروا ا ديدكسيون يعني كيبيعوا بلا تيفيا وبلا شراو بالتيفيا ممكن يرجعوها. علاش؟ لاخاطش فاش كيشريو كيخلصوا التيفيا بحال كيخلصوها من عندهم دونك ممكن يرجعوها من عند الدوله داكوغ. غادي نشوفوا حنا شكون هما هاد لي زوبيراسيون لي اكزونوري افيك دروا ا ديدكسيون وفي لي فيديو الماجيين ان شاء الله هذا غادي نشوفوا كيفاش غادي نحسبوا هذيك لا ديدكسيون اولا كيفاش يرجعوا هذيك التيفيا. دابا حنا غير في لو شون دابليكاسيون يعني حنا كنعرفوا دابا غير الناس اللي خاصهم يخلصوا الناس اللي ما كيخلصوش وممكن يخلصوا اللي خارج نطاق التيفيا واللي معفيين بدروا ديدكسيون او سون او افيك. donc les opérations exonérées sans droit à déduction هما هذوك لي زوبيراسيون اللي كيكونوا معفيين وما عندهمش الحق في استرجاع التيفيا ميم سي كيشريو بها. عندنا لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي اوترومون كا كونسومي سور بلاص. دونك لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي راه كلكم كتعرفوهم بحال البان لويل الكسكس لي دات لو لي انسي دو سويت. دونك هذوك المواد اللي تيكونوا اساسيه واوليه. عندنا لي جورنو لي بوبليكاسيون لي فيلم لي تامبر حتى هادو تيكونوا اكزونوري. لي بتي بريستاتير dont le CA annuel inférieur à 500 000 dirhams, les opérations financières de l'État, les actes médicaux, les médicaments, les opérations réalisées par certains organismes et coopératifs, les opérations exonérées avec droit à déduction, donc هنا قلنا عندهم الحق بأنهم يسترجعوا التيفيا. هما عندنا les opérations d'exportation de biens et services. donc هنا علاش l'État عطاتهم الحق انهم يرجعوا التيفيا ومعفيين دونك باش pour encourager هاد لي سيكتور هادو. les marchandises ou objets placés sous les régimes suspensifs en douane يعني هادوك لي marchandises ولا لي زوبجي اللي كيكونوا خاضعين لي ريجيم سسبونسيف. اشنا هو الريجيم سسبونسيف؟ هو واحد لوتوريزاسيون كتعطيها الدوله لسيغتان انتربريز وكيكونوا دي انتربريز اكسبورطاتريس. دونك تتعطيهم واحد لوتوريزاسيون انهم يشريو بلا تيفيا. محتاجين دي ماتيير بروميير محتاجين دي زامبالاج دي سيرفيس شي حاجه محتاجينها في لاكتيفيتي ديالهم كياخذوها بلا تيفيا ميم سي تكون عليها التيفيا داكوغ. دونك هادو يرجعوا او كاو شراو بها. Les biens d'équipement destinés à l'enseignement privé et à la formation professionnelle, les engrais et les matériaux à usage agricole. Donc, tout ce qui est destiné à l'enseignement, pour encourager l'enseignement, كيكون عندهم الحق في استرجاع التيفيا إلا خلصوا شي حاجة التيفيا. aussi les engrais هذوك الأسمدة وكاع المواد اللي كتكون على اللي كتكون destinée ل tout ce qui est agricole, d'accord.
les opérations de construction de logements sociaux à usage d'habitation principale dans la superficie couverte est compris entre 50 et 80 mètres carrés et le prix de vente n'excède 250 000 dirhams hors taxe. Donc, avec les opérations de construction ديال البناء ديال لي لوجمون ديال السكن الاقتصادي السكن الاقتصادي شنو هما الشروط ديالو ان المساحه تكون ما بين 50 و 80 متر كاري والبري ما يكونش فايت 25 مليون. دونك لي زوبيراسيون اللي كيكونوا ديستيني لهذا الغرض هذا راه تيكونوا اكزونوري افيك droit à déduction. Les opérations hors champ de la TVA, c'est-à-dire des opérations qui ne sont pas couvertes par la TVA ou la مخاضعينش للTVA. كاينين les opérations de nature civile c'est-à-dire واحد كيديرهم من راسو ما تيكونوش اصلا خاضعين حتى شي حاجه بحال باغ اكزومبل الناس اللي كيكريو مثلا الديور سي اون اوبيراسيون سيفيل سيرتو الا كانوا تيكريو الديور كنهضروا هنا على الديور ما كيكونش فيهم الاثاث يعني خاويين اما الا كان فيهم الاثاث وهذا كنهضروا على دي زوبيراسيون كوميرسيال هنا اخرين راه تيولي هذاك اللي كيكري الدار بالاثاث راه يلجو لو رول ديال لوطيل داكوغ. دونك هذيك اوبيراسيون اللي هي داخله في لو شون دابليكاسيون ديال TVA او لا سو سون دي اوبيراسيون imposables. Les opérations relevant du secteur agricole donc داكشي اللي تابع للقطاع ديال الفلاحه. La livraison des services à soi-même donc حنا ديجا شفنا la livraison ديال les produits finis à soi-même تتكون opération imposable obligatoirement mais le service il a quand livraison des services à soi-même hors champ de la TVA. Donc j'espère la première section de TVA ديال le champ d'application تكون واضحه les opérations واضحين. Si vous avez des questions شي حاجه مازال ما واضحاش خليوها لي في commentaire ونجاوبكم عليها. À la prochaine vidéo ان شاء الله. Au revoir.